عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحب بكم في قناتنا مواهب وابتكارات. النهاردة هناخد هنتعلم حاجة جديدة، حاجة لا يمكن تخطر على بال حد. طبعا مع اقتراب شهر الصيف والمصايف، طبعا كلنا بنحب نروح نصيف ونروح البحر، ولادنا برضو نفس النظام. طبعا احنا بناخد عوامات البحر معانا. النهاردة نتعلم لو انت عندك عوامة مخرومة ازاي تصلحها، مترميهاش. انا عندي بدل العوامة 1 2 3 4 5 7 10، معظمهم تلاقي فيه خرم صغير. عوامة زي دي غالية، تمنها ده يفرق على 120 جنيه 150 جنيه 180 جنيه. كنت جايبها من زمان من شغل الشيخ، ماشي، وغالي، فخسارة ان انا ارميها عشان خرم قد كده. طبعا جربنا قبل كده الكهلة ما نفعتش، جربنا الامير ما ينفعش. الامير ده غلط جدا على العوامة، يا دوب بيخليها سليمة ساعتين 3 وبتترمي بعد كده، عشان الامير بينشف البلاستيك بتاع العوامة. طب ايه احسن حاجة للحام العوامة؟ احسن حاجة للحام العوامة حاجة اسمها معجون 2 في 1. معجون 2 في 1، ماشي، في منه كذا نوع. في منه معجون الحديد، وفي منه المعجون ده A B. طبعا انت مش هتجيب الحديد، انت مش هتلحم حديد، انت هتجيب حاجة اسمها AB. طب المعجون دوت، الانبوبتين دول بيتباعوا فين؟ دول بيتباعوا عند اي حد برضو بتاع قطع غيار، تلاجات وغسالات، بتاع اكسسوار العربيات، بتاع الحدايد والبويات، ممكن تلاقيه عند الكهربائي. هتلاقي المعجون ده متوفر، بس اهم حاجة يكون A وB. A وB. A وB دوت بيدي طبقة رقيقة كده اهوت مطاطة، وبيمسك البلاستيك ما يخليهوش يفك، وما بينشفوش زي الامير، وتعيش معاك فترة طويلة جدا. طب هنستخدمه ازاي؟ او الاول ثمنه كام؟ الانبوبتين دول رخاص جدا، انا بجيبهم من عند واحد جملة ب5 جنيه، ماشي. انت لو لقيتهم في المحلات هتلاقيهم ب10 جنيه، ما يزيدوش عن 10 جنيه. يعني انا بجيبهم ب5 جنيه الاتنين دول، بيبقى في كيسة. انا هوريك العلبة بتاعتي، بيبقوا زي كده بالظبط، انبوبة A وB، ومعاهم اللي هو الايه، اللي بتاع الاصفر ده، زي المعلقة صغيرة كده عشان تقلب بيها وتحطها على الايه، على الفرن. تعالوا نشوف كده هنستخدمهم ازاي. اول حاجة هنجيب العوامة بتاعتنا وهننفخها. بعد ما ننفخها نشوف الخرم فين، نحطها في مية او نجيب شوية صابون نمشي عليها لحد ما نوصل مكان الخرم. نيجي على الخرم نعلمه بقلم جاف كده، نيجي نعلم دورية كده اهوت بقلم جاف زي ما انا هوري. طبعا احنا شيكنا على العوامة ديت ولقينا الخرم اهو، ماشي، وعلمت عليها دورية كده بالقلم الجاف علشان اعرفها. وطبعا لو فيها مية او اي حاجة او زيوت او اي رملة بنمسحها كويس بفوطة كويسة. بعد كده هنجيب المعجونين، الانبوبتين دول، نحط مثلا حاجة بسيطة جدا من هنا، ماشي، ونجيب ده، نحط برضه حتة صغيرة كده اهو. خلي بالك المعجون ده ما يلمس المعجون ده اللي هو ده اهو، الاتنين ما يلمسوش بعض عشان ما ينشفوش. وتغطيه او ما تبدلش الغطا ده الاحمر ده بالغطا الازرق، الاحمر مع الاحمر والازرق مع الازرق، لان لو بدلت ده حطيته هنا وده حطيته هنا اهوت هينشف لك الراس وهيسدها لك. بعد ما حطينا حته من هنا وحته من هنا هنقلبها، نقعد نقلب فيها كده اهو. هو بيدي حاجه زي شفافه خالص كده زي السيليكون، بس ماده الالتصاق بتاعته قويه جدا ومرنه. وهتجيبه كده اهو زي ما انتم شايفين، وهتجيبه الفتحه. طبعا العوامه تكون ايه، ما فيهاش هواء علشان ما ايه، ما تعملش بديل هواء. تيجي على الحته اللي هي فيها خرم وهتعمله
طبعا المعجون دوت ينفع لأي حاجة انت عاوز تعملها، أو عاوز تلزقها كورة، حاجة بلاستيك، حاجة شفافة مش عاوزها. أنا عندي طبعا هبقى أعمل لكم فيديو لو البانيو بتاعك فيه خرم أو اتخرم أو اتكسر ازاي تصلحه من غير ما تهده بقى وحاجات ومحتاجات وتجيب سباك وتكسر البانيو ب10 جنيه بس، هتوفر عليكم لفات. هبقى اوريكم فيديو تاني ازاي هنعمله بالمعجون دوت. طبعا بعد ما لزقناه كده اهو هنسيبه خالص لحد ما ينشف 10 دقايق، ربع ساعة، نص ساعة، كل ما زاد يبقى ايه، هو بينشف بسرعة حسب درجة الحرارة، وتسيبها كده. بس أهم حاجة ما يكونش فيه هواء. ممكن تعمل حاجة تانية برضو، تجيب حتة تحط المعجون، وممكن تجيب لو عندك متوفر حتة من الخامة ديت مثلا اللي هي بتاعت العوامات، ممكن تحطها فوق زي رقعة كده، وهنسيبها ونرجع لكم تاني. طبعا بعد مثلا حوالي 10 دقايق كده اهوت عملناها اهي اهو. هي بتدي طبقة شفافة خالص، ماشي. وكل ما سبتها فترة كل ما ايه هتدي لون زي ابيض كده اهوت. انا عامل وعد برضه حتة تانية اهي، اهي طرية، اهي طرية طرية. دي من السنة اللي فاتت، دي انا عاملها من السنة اللي فاتت. احاول خطة خرم زي دوت عاملها من السنة اللي فاتت. دي كان مكانها حاولت فيها سيليسون، كل امير، الحاجات دي كلها ما نفعتش معايا. الحاجة الوحيدة اللي نفعت معايا اللي هو المعجون دوت ايه بي. ودي واحدة كمان انا كنت عاملها، طرية خالص اهي، ولا ناشفة ولا حاجة، وقوة الامتصاص بتاعتها جامدة جدا. واحنا زي ما قلنا المعجون ده بينفع برضو للازاز، ينفع مثلا جراب موبايل، ينفع اي حاجة بلاستيك، اي حاجة انت عاوز تصلح بيها. بصراحة ممتاز جدا. انا لا بعمل دعاية ولا ببيع المنتج دوت، بس انا حبيت اشارككم تجربتي، لانها كانت فعلا تجربة كويسة جدا وفادتني كتير. واكتشفت دوت، وجربوه وسيبولي تعليقاتكم على الكومنت. صدقوني ده هيوفر عليكم كتير جدا، وهوريكم ازاي انا هعمله في البانيو. وشكرا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقبل ما تمشوا لا تنسوا انتوا تعملوا لايك واعجاب واشتراك، ماشي، نظرا ان انا يعني ندعمكم ليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.